عليكم، كريم الساعدي من بغداد. هذا الحمام اللي تم اختياره من البطل الألماني أوليفر أيشنبرغ، بطل النقاط المشتركة العالمية، متسابق ومتسابق شرس شرس شرس. هذني 4 حمامات إن شاء الله راح يجنك، طيرتين وفحلين. طبعا واحد هذا اللي رقمه 3185 ابوه مباشر هاردي جروجر. طبعا هاردي جروجر الطير ماله 2.5 وب3. شوف يوم 11/1 انا متفق وياه ماخذهن منه الك 2020. الثاني للجيرنكس، ابوه جيرنكس مباشر بشهادة الجيرنكس، يعني طيور هاي ماكو منها حبيبي. وهذا الفاند النبيلة كابي هم مباشر. والرابع هاردي جروجر مباشر، يعني 2 عندك هاردي جروجر مباشر، واحد للقابي واحد للجيرنكس. هذن الحمامات ان شاء الله تتوفق بيهن ان شاء الله، وبالخير عليك والف مبروك. ان شاء الله اليوم يتم شحنهن، تستاهل كل الخير وبيك خير وتدلل. مع السلامة.